السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في قناة وصفات أم وعد جزائرية. نتمنى إن شاء الله تكونوا في أحسن حال. اليوم على بركة الله راح نقدم لكم أروع وألذ وأحسن وأسرع لي كريب اقتصاديين، لي كريب طبقات مقرمشين وبزاف بنان. هيا تفضلوا معايا للمطبخ نعطيكم الوصفة بالتدقيق. بسم الله، ولا يحلو الكلام إلا بالصلاة والسلام على رسول الله. هنا في لاغيسيبيون الزجاجي راح نحط 4 بياض البيض. لازم بياض البيض يكون بدرجة حرارة المطبخ. هنا راني كسرت البيضة الأولى، نحط الصفار جانبا كش ما نحتاجوه في وصفة واحدة أخرى. هنا راح نزيد نكسر البيضة الثانية والثالثة، وراح نزيد نكسر البيضة الرابعة. هنا تحصلت على 4 بياض البيض بدرجة حرارة المطبخ. راح نضيف عليهم رشة خفيفة نتاع الملح، ونزيد نضيف عليهم 2 ملاعق كبيره نتاع سكر كريستاليزي، يعني سكر عادي. بواسطه لو باتوغ راح نضرب البياض مع السكر جيدا حتى نتحصلوا على القوام تاع لاميغانك كيما راكم تلاحظوا. هنا راني تحصلت على قوام تاع لاميغانك، هكذا نتحصلوا على هذا المنقار نتاع العصفور كيما راكم تشوفوا في لو باتوغ. اذا هنايا في لاغيسيبيون الثاني هنا حطيت البياض نتاعي اللي طلعته نحطه جانبا. هنايا عندي نصف لتر نتاع الحليب يكون بارد، يعني راح يبدا يجمد كيما راكم تشوفوا. انا هنا حطيت نصف لتر الحليب نتاع البقر في لاغيسيبيون الثاني، وحطيت عليه ملعقه كبيره مملوءه من عطر الفانيليا بودر. اذا ما عندكمش تقدروا تستعملوا السائله، لا مانع في ذلك. راح تكملوا تخدموا مليح بلو باتور، لازم يكون الحليب بارد باش تنجح لكم الوصفه. تخدموا مليح بلو باتور حتى تتحصلوا على هذا القوام الكريمي كما راكم تلاحظوا. تقدروا ديروا تاع البيض، تقدروا ديروا نتاع الشكاير كيما تحبوا. هنا راح نزيد نضيف الحليب اللي كنا طلعناه 10 ملاعق من الفارينة اللي هو الطحين الأبيض. راح نغربلوهم بطبيعة الحال هكذا. راح بواسطة لوفوي اللي هو المضرب اليدوي راح نخدم الحليب وعيط الفانيليا مع الطحين الأبيض اللي هو الفارينة على هذا الشكل. بعد ذلك راح نزيدو نضيفو ملعقة ونصف نتاع الزبدة، تكون مذابة وتكون باردة. لازم تكون ذايبه وتكون بارده، يعني ما تكونش سخونه باش تنجح لكم الوصفه نتاعكم. راح نكمل نخدم بالمضرب اليدوي. بعد ذلك راح نزيدوا نضيفوا على هذيك المكونات، نضيفوا بياض البيض اللي كنا طلعناه مع السكر هكذا، ونبقاو نخدموا بهدوء بواسطه الفويي هكذا. نزيدوا نضيفوا الدفعه الثانيه، درت الدفعه الاولى ونزيد الثانيه. راح نضيف بياض البيض على 3 دفعات هكذا، ونبقاو نخدموا هكذا بيان مليح هكذا كيما راكم تلاحظوا. والفيديو بطبيعه الحال راهو يعبر على نفسه. راح نزيد الدفعه الثالثه والاخيره تاع بياض البيض اللي كنا طلعناه هكذا، ونبقاو نخدموا هكذا غير بالعقل حتى تنسجمني جميع المكونات هكذا. الخليط الاول مع الثاني كيما راكم تلاحظوا. انا حضرت هذه المقلاة الخاصه بلي كريب، راح نحطها تسخن مليح هكذا على النار، تكون نار يعني متوسطه الحراره، ما تكونش قويه باش ما يتحرقولناش هكذا. وراح نحط هكذا بالمغرف تاع السقو كيما راكم تلاحظوا. راني قربت لكم الكاميرا باش تشوفوا مليح، وتبقاو بلو بانسو تخدموا مليح هكذا، وتردوا هذيك الخليط هذاك اللي كنا ضفناه على المقلاة على كامل الجوانب هكذا، ونسدوا هذيك الفتوحات كامل. اذا كان خاص نزيدوا شويه هكذا الفتوحات هذيك هكذا نتاع الخليط، ونبقاو نخدموا بهذا لو بانسو كيما راكم تلاحظوا. نخليوه يطيب من التحت بيان، نعاودوا نقلبوا هكذا باش تجي الطبقه نتاعي مقرمشه وتجي طايبه، يعني ما تجيش كيما نقولوا من التحت طايبه ومن الفوق تبقى عجين هكذا، باش تحصلوا على الطبقه المقرمشه. هذه هنايا انا حطيت الطبقه الاولى كيما راكم تلاحظوا. راح نزيد ندير معاكم الطبقه الثانيه. هنا المقلاة تاعي راهي سخونه بزاف بزاف، راهي نحيتها مباشره على النار، وحطيت هذاك الخليط هكذا بالمغرف نتاع السقو هكذا، ونبقى نخدم بلو بانسو نرجعها مباشره فوق النار طيب لي من التحت هكذا على جميع الجوانب. بعد ما تطيب من التحت اكيد بطبيعه الحال كي تشوفوها بدات تحمر هكذا، تعاودوا تقلبوها هكذا باش تعطيكم هذيك الطبقه المقرمشه. انا هنايا راني طيبت 9 طبقات، يعني الخليط نتاعي عطالي 9 طبقات نتاع لي كريب مقرمشين. نحطوهم جانبا هكذا، نبداو نخدموا غير بالوحده هكذا. نحطوا الطبقه الاولى. هنا تحبوا ديروا نوتيلا ولا اوبتيلا ولا كيما تحبوا. انا درت هذه النوعيه نتاع الشوكولا اللي تباع في الكؤوس تاع الزجاج هكذا. درت هذه الشوكولا، هذه شوكولاته الطلي. اي نوع نتاع شوكولاته الطلي تحبوا تستعملوها، كل واحد وذوقه، كل واحد حسب ظروفه اختياره.
راح نزيد الطبقة الثانية هكذا، نضغط عليها مليح باش تلصق لي مع الطبقة الأولى، ونبقى نخدم هذيك الشوكولاتة الطلي هكذا مليح، هكذا على هذه الطريقة. هكذا نبقى نطلي، ماشي بشرط يعني نطلي بزاف، ولكن يعني هكذا غير حاجة خفيفة هكذا. ونبقاو كل بين طبقة وطبقة راح نديرو الطلية نتاع الشوكولاتة. هنا راح نحط عليها اي حاجة، صحن ولا اي حاجة هكذا. لما نكملو نكمل 9 طبقات نتاعي، نضغطو هكذا مليح هكذا، ولكن نساعدو باش ما يتكسروناش لانهم راهم يقابلين الانكسار لانهم مقرمشين. هنا راح نزيد من الفوق، نزيد نعاود نطلي الوجه الفوقاني مليح بالشوكولاتة الطلي هكا بواسطة الملعقة هكذا، وعلى جميع الجوانب كما راكم تلاحظوا. لازم نطليه مليح. قلت لكم كيما تحبوا اي نوع نتاع شوكولاته طري تقدروا حتى تخدموها في المنزل عادي. هنا بعد ما طليت الوجه الاول راح ندير شويه لو بيستاش هكذا من الفوق هكذا، يكون مهروس هكذا باش يعطي لي الوجه مليح. هنا بواسطه السكين المسنن راح نقطعها على 4 وكما راكم تشوفوا قطعتها على يعني على 6. خرجوا لي هنايا كما راكم تشوفوا 8 مثلثات من الكراب. وهنا التزيين اختياري، راح نزينها كما تحبوا. ونعاود ندير شويه في لابوش في الجيب الحلواني شويه نتاع الشوكولا هكذا، وكما راكم تشوفوا ندير لها من الفوق هكذا. انا هنا درت الحلويات تاع الشوكولا بالالوان، درت الكاطو هذا كما راكم تشوفوا التركي، ودرت الموز. كل واحد كيما يحب يزين التزيين اختياري. هذه هي النهايه. ما شاء الله بزاف بنان وبزاف مقرمشين، والبنه ما عندي ما نقول لكم. شوفوا الطبقات كيفاه جاو، شوفوا ما شاء الله. والبنه ما نحكي لكمش بنه ولا اروع. ان شاء الله نتمنى تعجبكم الوصفه وبارطاجيوها مع اصدقائكم واحبابكم عبر التواصل الاجتماعي لتعم الفائده للجميع. نتمنى لكم دوام الصحه والهناء والعافيه. دمتم لي اصدقاء واوفياء. نتلاقاو في فيديوهات جديده مع السيده ام معاذ الجزائريه. ان شاء الله تبقاو ديما معايا اوفياء، وشجعوني في التعليقات نزيد نجيب لكم وصفات اكثر واكثر تكون اقتصاديه وسهله وبسيطه. اترككم في رعايه الله حفظه. مع السلامه.